ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بألف خير. يلا بينا اوردر صغنن من عند شي ان، من عند الجميلة آية عمار اللي هي الصفحة بتاعتها اسمها بينكي ماس. الاوردر ده انا كنت جايباه من عند شي ان. هي بتبيع كل حاجات شي ان، بتطلبها لك اي حاجة انت بتعوزيها بتطلبيها منها وهي بتجيبها لك في خلال 25 او خلال شهر. هبقى اسيب لكم اللينك بتاع صفحتها تحت، او ابقى اعمل لها منشن علشان خاطر لو انتوا حابين تخشوا تجيبوا من عندها. مش عايزه اقول لكم هي قد ايه حد ذوق جدا، والاوردر بتاعها كان متغلف كويس وكان جاي مفهوش بصراحه اي غلطه. كل حاجه فيه كانت مظبوطه، وكان اول تعامل بينا وان شاء الله مش هيكون اخر تعامل. بجد انا انبسطت بيها جدا وبمعرفتها، وانبسطت بالحاجات اللي انا جبتها. ويلا تعالوا نفتح ونشوف جايبين ايه مع بعض. دي ضوافر كنت جايباها من شي ان، حلوه جدا زي الصوره، تحسيها طبيعيه قوي وفيها مقاسات كتير علشان تناسب حجم كل الضوافر ومن كل المقاسات. ودي بقى المجموعة بتاعة البندانة بتاعة الميك اب اللي بتلمي بيها شعرك عشان تعرفي تحطي ميك اب. كان جاي فيها اتنين، والاتنين خامتهم تحفة وناعمين جدا. وكان في معاها 4 باف سبونج و4 بيوتي بلندر. عايزة اقول لكم خامتهم حلوة جدا وناعمين، ويعني انا انبسطت، وسعرهم بصراحة يعني لا يذكر، يعني جودة وخامات مقابل سعر حاجة بسيطة، يعني حلوين جدا. ودول بقى مجموعة فرش للعيون، انا قسمتهم بصراحة لاتنين للايلاينر واتنين للليبستيك اللي تحطي بيهم ليبستيك، واتنين للحواجب، حلوين جدا. دي برضو باليت اي شادو. انا بصراحه كنت مفكرها اكبر من كده، بس هي برضو مش وحشه، يعني هي جت صغننه، كانت في الصوره شكلها اكبر بس هي نفس الالوان بالظبط. كنت جايباها فيها درجات البينكات، وفيها الشيمر بتاعها حلو جدا. حتى هعمل لكم منها سوتشوت دلوقتي علشان تشوفوا كل الدرجات. دي درجات المط بتاعتها اللي هم الثلاثه اللي من تحت، دي درجاتهم. البيجمنت بتاعها مش هنقول قوي يعني، بس كويس. ودي درجات الشمر. عجبني قوي اللون اللي هو الفاتح الاولاني اللي من على اليمين ده، الدرجه بتاعته وهميه حلوه قوي. ده بقى اختراع. دي حافظه للفرش. انا على طول دايما كنت اعاني من مشكله ان الفرش بتبقى محطوطه بره وممكن تلم اي اتربه، فبصراحه دي حلت لي المشكله. حطيت فيها شويه من الفرش، هي بتشيل كميه كويسه. حلت لي بصراحه المشكله ديت، وجميله جدا. حتى خامتها حلوه وقويه، وتحسيها كده يعني حاجه بنت ناس، يعني لا جميله بصراحه. انا ارشح ان انتوا تجيبوا حاجه زي دي بشده. ده بقى الاختراع التاني اللي برضو كان عاجبني جدا، كنت عايزه اجيبه من بدري. دي المفروض المنظم بتاع الاكسسوارز. انا دايما كنت عاني ان انا دايما احط الاكسسوارز كلها او الحلقان في علبه لوحدها كده، وتبقوا على بعض، واقعد ادور بقى على كل فرده. فده حل لي المشكله دي. ده يعتبر منظم. انا كنت بصراحه مفكره حجمه اكبر من كده شويه، لكن هو يعني يعتبر حجمه برضو مش وحش، بس يشيل معاكي الحلقان مثلا او السلاسل الرفيعه والانسيالات الرفيعه في مربعات كتير. واحلى حاجه ان هو متقسم بقى، يعني المربعات بتاعته متقسمه، يعني ممكن تاخدي مثلا صف واحد على بعضه، يعني مش هتبقي متأيده انك تاخدي العلبه كلها على بعضيها. فانا هوريكم حتى قفلتها كمان قويه، بتتفتح بصعوبه وبتتقفل بصعوبه، فيعني هي لا حلوه وخامتها كويسه وجودتها كويسه. حتى انا هوريكم لما رصيت فيها شويه من الاكسسوارز بتاعتي، لا بصراحه هي عمليه جدا، وانا ارشح ان انتوا يبقى عندكم حاجه زي كده بشده يعني. وبس كده، هي دي كل الحاجات اللي انا جبتها. يا رب تكون عجبتكم وتكونوا انبسطتوا معايا. يلا اشوفكم في فيديو جديد. سلام.